السلام عليكم أصدقائي الطلبة، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هاد الأيامات هاد القراية أديستونس هي اللي نافعة مع هاد الوباء اللي جا المغرب، وصل المغرب. الله يعافينا ويعافي الجميع. وصلنا لهاد لابارتي 3 اللي كدوي على لي سوسيتي كوميرسيال، الشركات التجارية. لي بيرسون مورال، الأشخاص المعنويين، représentent aujourd'hui les exploitations commerciales et industrielles les plus importantes. الأشخاص المعنويين هما اللي كيمثلوا حاليا هذوك الاستغلالات التجارية والصناعية المهمين في هذا الوقت. les besoins de l'économie moderne، الاحتياجات ديال الاقتصاد الحالي فيما يخص دوك الوسائل المالية والبشرية ont favorisé la prolifération de ce type de groupement. خلاو فحال إلا شجعوا التكاثر ديال هاد النوع ديال التجمعات. on peut distinguer، نقدروا نفرقوا ما بين 3 ديال المجموعات ديال السوسيتي. عندنا الشركات ديال الأشخاص، لا سوسيتي دو بيرسون، les sociétés de capitaux ديال رؤوس الأموال et les sociétés à responsabilité, dans la mesure où elles reposent sur des règles puisées du premier et du second groupe. هاد النوع الثالث responsabilité à responsabilité فيها des règles من الجروب الأول ديال les personnes ومن الجروب الثاني ديال les capitaux. le premier groupe، هاديك المجموعة الأولى، comprend la société en non collectif، فيها les sociétés en non collectif، les sociétés en commandite simple et les sociétés en participation اللي هما commercial par l'objet. كنا شفنا هادشي في الكوميرسياليتي في الشابيتر الأول. le deuxième groupe est représenté par la société anonyme et la société en commandite par action. هذا الجروب الثاني ديال les sociétés des capitaux. Ou le dernier groupe اللي هو à responsabilité est représenté par les sociétés par la société à responsabilité limitée. SARL. أول حاجة عندنا le contrat de société. chapitre 1. L'article 982 du DOC définit le contrat de société. كتعرف لينا هذاك العقد ديال الشركة بالتالي: la société est un contrat par lequel، الشركة هي واحد العقد اللي من خلاله deux ou plusieurs personnes، جوج الناس ولا بزاف ديال الناس، mettent en commun leurs biens، كيحطوا بصفة مشتركة الممتلكات ديالهم، ou leur travail ولا الخدمات ديالهم، ou tous les deux à la fois، ولا كيحطوا الممتلكات والخدمات ديالهم en vue de partager le bénéfice qui pourra en résulter، باش يتقاسموا هذاك الربح اللي يقدر ينتج على هذا الاشتراك ديال الممتلكات والخدمات ديالهم. عندنا سيكسيون 1 les règles communes à tous les contrats، القواعد اللي هما مشتركة في كاع العقود. la validité du contrat suppose l'existence des conditions de fond، خاص الصلاحية ديال واحد العقد خاص يكونوا واحد الشروط. كاين شروط ديال لو فون indispensable pour sa formation، le consentement des parties، الاتفاق ما بين الأطراف، la capacité juridique، القدرة القانونية، ولوبجي الموضوع ديال داك الشركة والسبب علاش دارت. هاد لي ريغل كيكونوا في كاع العقود. لو كونسونتمون أول حاجة هو الموافقة الأطراف. les associés doivent émettre un consentement non vicié. هاد الشركاء خصهم يديروا واحد الاتفاق يكون non vicié. شنو هي فيسيي؟ هي شي حاجة اللي ما كاملاش فيسيي، بحال فيها واحد الفيس، ماشي هي هذه، ماشي
ماشي كوريكت، ماشي مزيانة. وهاد لي فيس لي كاينين ليرور، شي واحد يقدر يسني على شي حاجة بار ايرور، الا كان سيناها بار ايرور راه كتعتبر فيسي هاديك الحاجة اللي تسينات. لا فيولونس، يقدر شي واحد يسيني شي حاجة بار لا فيولونس، العنف، شي واحد يجي ويمارس عليه واحد العنف باش يسيني واحد الحاجة، كيتسمى داك العقد فيسيي بار لا فيولونس. او لو دول ولا الاحتيال، كتعطي واحد الانسان يسيني على واحد الحاجة وكتحتال عليه بواحد الطريقة ما كتبينش ليه شنو الغرض من داك الحاجة اللي سينا عليها. peuvent être invoqués par l'associé qui n'a pas donné un consentement libre et éclairé. هاد لي فيس يقدر يدوي عليهم واحد الشريك اللي هو عطا واحد الموافقة ولكن ما كانتش حرة بكامل الإرادة ديالو ou bien éclairé واضحة. Le plus souvent ce sont les manœuvres frauduleuses. في أكثرية ديال الحالات كيكونوا داك المناورات الاحتيالية ديال الغش pouvant induire en erreur، كيخليو الإنسان يطيح في واحد الغلط، qui seront invoqués au titre de consentement، هما اللي عندك الحق تدوي عليهم في هاد القضية ديال الموافقة. Le problème se pose lorsque le consentement n'est pas sincère. هاد المشكل كيتطرح من كيكون داك الموافقة ديال الأطراف ماشي صادقة. Une personne a contracté alors qu'elle n'avait pas l'intention de s'associer. واحد الشخص حتى هو كيسيني معاهم ولكن ما عندوش النية بأنه يكون شريك معاهم. لا كيسيون سو بوز، كيفاش هاد القضية هادي واحد الشخص سينا معاهم ما عندوش النية باش يكون شريك معاهم. ها هو عاد باش غادي نكملو الباراغراف. لا كيسيون سو بوز كون اون بيرسون سو بريزونت كوم اسوسي، واحد السيد كيجي كيقولك حتى انا بغيت نكون شريك معاكم، هو راه كيقولك انا بغيت نكون شريك ابارامون، هي ابارون في الواجهة راه كيبانلك بغا شريك يكون شريك، الوغ كيل ساجي بور لو كونت دان اسوسيي فيريتابل، الوغ هو راه داخل كشريك ولكن في الكواليس راه تابع لواحد الاسوسيي اخر كاين في هذيك الشركه نيت فيريتابل، كي بريفير دو ريستي دون لومبر، اللي كيبغي يبقى متخفي في الظلال ولا في الكواليس. لاسوسيي ابارون ني الور كان بريت نو داسوسيي فيريتابل. هاد لاسوسيي هذا ابارون كيكون بحال الا قلتي غير كيتحرك بالاوامر ديال هذاك لاسوسيي فيريتابل، حيت هو اللي دخلو وكيقول ليه شنو غادي يدير. لا كاباسيتي، هذا الشرط حتى هو داك القدره. لي زاسوسيي doivent avoir la capacité de s'engager، تكون عندهم القدره ديال الالتزام. il s'agira de la capacité commerciale، القدره ديال التجاريه اللي كتكون عند الانسان في 18 عام، الا ما كانش عنده لا ديشيونس ولا لانكومباتيبيليتي ولا شي حاجه من هذا القبيل، ولا اترونجي ما كملش 18 عام، ما كملش 20 عام، notamment dans lesquels les associés ont la qualité de commerçant. هادوك الشروط ديال l'associé باش يكون تاجر. les sociétés de personnes. Pour les autres sociétés c'est la capacité civile qui est requise. هاد القدرة المدنية هي اللي ضرورية. Certaines personnes ne peuvent toutefois, en dépit de leur capacité, constituer une société entre elles. ولكن كاين شي أشخاص ما يقدروش يديروا شركة من بيناتهم. علاش ما يقدروش شي بعض الأشخاص يديروا شركة ما بيناتهم؟ النوع ديال الأشخاص هما il en est ainsi du père et du fils، الأب والابن ديالو ما يقدروش يديروا بجوجهم شركة بيناتهم. soumis à la puissance paternelle، حيت الابن كيكون خاضع لهذيك السلطة الأبوية ديال الأب ديالو، يعني القرارات ما بيناتهم ما غاديش يكونوا هما هادو. ولا tuteur et du mineur jusqu'à la majorité de celui-ci،
ولا هذاك الوالي كيكون والي على واحد المينور، واحد القاصر، حتى يكبر هذا القاصر هذا يولي عنده داك 18 عام. ديك الساعة يقدر هذا الولي هذا هو هذا اللي كان قاصر شحال قبل يقدروا يديروا سوسيتي. عندنا ثالث حاجة لوبجي اللي هو الموضوع ديال الشركة. لوبجي دو كونترا دو سوسيتي اي لوبجي سوسيال، هو داك الموضوع الاجتماعي، سيتادير لو تيب داكتيفيتي شوازي بار لا سوسيتي، هو الشكل ديال داك النشاط اللي اختارتو هاد الشركة باش تقوم به. سيت اوبجي دوا تاتر ليسيت، هاد الموضوع هذا ديال هاد الشركة ولا النشاط ديالها خصو يكون قانوني و حلال. c'est-à-dire elle ne doit pas être contraire à l'ordre public. ما يمكنش تجي واحد لا سوسيتي وتقول لك غادي نبدا نبيع ونشري في شي حاجة اللي هي انترديت، واخا راها كوميرسيال، ولكن الا كانت كتبيع شي حاجة انترديت لوبجي كيكون ماشي هو هذاك. c'est-à-dire elle ne doit pas être contraire à l'ordre public، ما خصهاش تكون متعارضة مع هذاك النظام العام et aux bonnes mœurs ومع الأخلاق ديال المجتمع. La société ne peut exercer que l'activité prévue dans ses statuts. أي شركة ما تقدرش دير غير داك النشاط اللي دارتو في القانون الأساسي ديالها. القانون الأساسي هو الستاتut. La cause, السبب. La cause du contrat est liée à la raison qui a poussé les parties à constituer la société. هاد السبب ديال هاد العقد كيكون متصل مع الحاجة اللي خلات هاد الأطراف باش يصوبوا هاد الشركة. Il s'agit en fait du motif sur la base duquel les personnes ont décidé de créer la structure. هو داك السبب اللي خلى هادوك الأشخاص باش يقرروا إنشاء هاد الشركة هادي. هاد الفيديو غادي نحبسوه هنايا. سالينا السيكسيون 1 ديال اللي كدوي على لي ريغل كومون ا تو لي كونطرا، الشروط اللي خصهم يتوفروا في اي عقد. السيكسيون الثانيه ان شاء الله غادي نخدموها بروشيرمون، غادي تكون كدوي على لي ريغل بروبر او كونطرا دو سوسيتي. قبل شفنا لي ريغل اللي هما كومون ا تو لي كونطرا اللي خصهم يكونوا في اي عقد. دابا غادي نشوفوا هذوك الشروط اللي خصهم يتوفروا في العقد ديال الشركه بالضبط، حيت دابا حنا كندويو على الشركات التجاريه. من هنا لذاك الحين كنتمنى لكم التوفيق. كان عندكم شي اسئله ديروهم لي في لي كومونتير غادي نجاوبكم عليهم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.